ها حجية شلونك؟ حجية؟ ها يوم ليش ضايجة؟ هيك ماكو شيء. ابوي ضوجك؟ لا. لا عاد لميان ضوجتك. لا يابا خليني بقهري، خليني بقهري. شنو يوم تبكين؟ ما حد يفكر بي. بس غير افتهم شنو الموضوع. صاحباتي كلهم راحوا للبيت الله وللعمره، واني اشوف بيت الله بس بالتلفزيون. ولا يهمك يوم، هاي شبسط منها، انا مجمع كم فلس واوديك للعمرة. لا يما لا، انت تحتاج هنا وعندك مصرف. يوم ربك الستار والرزاق موجود، تسهل وداعتك. اروح لك يما، اروح هناك ادعي لكم واصلي. فدوى لقلبك يوم، فدوى لقلبك. صدق يما، انت عندك جواز سفر؟ ها؟ لا ما عندي. أوه. بس هم ولا يهمك. ها؟ حضروا مستمسكاتك وصور واني اخذك اطلع لك جواز سفر. اي هسه يقوم. هسه شكو مستعجلة هي يما بعد الدنيا ليل. الله يوفقك يا اخي. اجيب لك شاي؟ لا يوم لا.